الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير، والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه إلى يوم المصير. أما بعد، إخوة الإيمان، إن الله تبارك وتعالى مدح العلماء في كتابه العزيز فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. فانظر أخي المؤمن كيف جاء في الآية ذكر الله ثم الملائكة ثم أهل العلم، وناهيك بهذا شرفا وفضلا وجلاء ونبلا، ولم يجعل الله عز وجل العلماء كغيرهم فأخبر أنهم لا يستوون. فقال عز من قائل في سورة الزمر: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا والله لا يستوون. كيف يستوي العالم والجاهل؟ والعلماء العاملون هم أخشى لله من غيرهم. وما الكرامة عند الله إلا بالتقوى، كما أخبر ربنا تبارك وتعالى في القرآن الكريم فقال: إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. ولا يكون المرء من المتقين إلا بعلم ما أوجب الله عليه فيؤديه، وعلم ما حرم الله فيجتنبه. كيف يستوي العالم والجاهل؟ ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: العلماء ورثة الأنبياء. وأي شيء ورث العلماء من الأنبياء؟ إنما ورثوا العلم، كما قال عليه الصلاة والسلام: وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. إن للعالم إخوة الإيمان فضلا ومزية، فإن العالم يستغفر له من في السماوات والأرض حتى الحيتان في البحر. ولزيادة بيان فضل العالم العامل على العابد الذي حصل ما يكفي من علم الدين من غير أن يصل في ذلك إلى درجة العالم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. وقال عليه الصلاة والسلام: وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. معاشر الإخوة، علم الدين حياة الإسلام، لذلك أمر الله رسوله بطلب الازدياد من العلم، ولم يأمر نبيه في القرآن بطلب الازدياد من شيء إلا من العلم. فقال عز من قائل: وقل رب زدني علما. فاغتدوا بنبيكم صلى الله عليه وسلم واطلبوا علم الدين وشدوا الهمة لتحصيله والتقوي فيه، ففي ذلك الفضل والدرجة الرفيعة في الآخرة، وحفظ أنفسكم وأهليكم وبلادكم وإسلامكم. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.